Pour bien s'entendre, il faut bien s'écouter. Rendez-vous sur M, la petite radio du Grand Maghreb. متتبعي ومستمعي راديو ام، مرحبا بكم في هذا العدد من حصتكم اوفشور بعد غياب يعني دام القليل او الكثير من الوقت. اليوم العوده تكون مع المناضل السياسي والاستاذ الجامعي سفيان صخري. مرحبا بك. الله يسلمك، يعطيك الصحه، شكرا على الاستماع. استضفناك اليوم سفيان صخري لأنك منذ يومين طلقت مبادرة جديدة، مبادرة سياسية يعني أرضية سياسية جديدة اسمها الجبهة السلمية للحراك الشعبي. إذا قدرت أستاذ تكلمنا على المبادرة. أولا بالنسبة للمبادرة، هي يعني كانت مبادرة جماعية، رغم أنه يعني الفكرة دائما تبدأ من شخص أو شخصين أو 3 أشخاص، ثم يعني تتسع لأنه الأرضية هذه أولا عنوانها ليس الجبهة، عنوانها أرضية البناء الديمقراطي المتفاوض عليه. هذه الجبهة في الحقيقة بعد أن نتكلم عليها، كلمة الجبهة كان التركيز عليها في إطار عملية مفبركة للنقد. كان التركيز موش على الأرضية، كان التركيز فقط على كلمة الجبهة. إذن اسم الأرضية عنوان المبادرة موسومة بأرضية البناء الديمقراطي المتفاوض عليه. هذا هو العنوان. عنصر الجبهة كان عنصر من عناصر هذه الأرضية، وكانت عناصر كثيرة داخل الأرضية، لكن كانت هنا واحد المناورة ركزوا فقط على الجبهة. ودوك نتكلموا على قلت بالنسبة الأرضية شارك فيها مجموعة من الأساتذة. كانت اجتماعات، يعني عدة اجتماعات باش درنا وصلنا لهذه الأرضية. كان هناك اجتماعات مع أساتذة من تخصصات مختلفة، كان هناك اجتماعات مع طلبة، وكان هناك اجتماعات مع حراكيين موجودين على مستوى الولايات، وكان كذلك تنسيق مع إطارات وناس في الحراك يخرجوا مع الجالية في الخارج يعني. وكذلك تم الاتصال بمجموعة من الفضاءات، عرضنا عليهم الأرضية يعني قبل ما نقدموها في الندوة، ومن بعد قدمنا هذه أرضية البناء الديمقراطي المتفاوض عليه، الذي تلاحظون تسمى هي أرضية معناها في خارطة سياسية لتركز على الديمقراطية وتركز على التفاوض. وفي المشاورات هل مست يعني هذه المشاورات أحزاب سياسية أم فقط على مستوى المجتمع المدني؟ نحن في البداية قلنا أن هناك مشكل في الأحزاب السياسية. المشكل في الأحزاب السياسية هو أنه الشارع خرج ورفض كل الأحزاب اللي راهي موجودة. يعني ربما هناك بعض الأحزاب اللي راهي مقبولة في الحراك إلى حد ما، لكن الشعب اليوم وصل ولات عنده صورة نمطية، شغل ستيريوتيب على الأحزاب السياسية، وبالتالي أصبح لا يثق في الأحزاب السياسية. وشفنا عدد كبير من القادة الأحزاب السياسيين خرجوا للحراك وصار لهم مشكل في الحراك، وبالتالي قلنا احنا نتفادى الأحزاب السياسية وخلينا هذه المبادرة تسير في إطار غير محزب باش تكون خارج الحسابات الحزبية. ولكن هل في مشروعكم فيما بعد ستتصلون بالأحزاب السياسية في مرحلة قادمة أم لا؟ يعني المبادرة تاعكم ستتم فقط على مستوى الأعضاء اللي فيها، أم أنتم يعني راكم ناويين ديروا بدات حزب سياسي فيما بعد؟ بالنسبة لهذه الجبهة من المحال، بما أنه الأرضية هذه راهي أرضية موجهة لكل الجزائريين، وكذلك احنا يعني من بين النقاط تكلمنا على الجبهة. وش قصدنا بالجبهة؟ أنه الجبهة أنها تدوب فيها كل الفعاليات اللي حبت تدير عملية التغيير، وبالتالي احنا كي نقولوا كل الفعاليات هذا ليس حزب، ما يقدرش تتحول إلى حزب. لأنه كي تدير ان فرون ليدوبوا فيه كاع الحساسيات وكاع الإيديولوجيات، بعد ما تقدرش تحوله إلى حزب. هذا لو فرون احنا طرحناه كفكرة، هو مجرد مقترح، ما رانا احنا قيادين فيه، احنا قدمنا الفكرة. قلنا انه من الأحسن انه يكون هناك جبهة. هذه الجبهة هذه وعلى سميناها بالجبهة السلمية للحراك الشعبي، معناها جبهة سلمية مرتبطة بالحراك. الآن تكون فيها كل الإيديولوجيات، تكون فيها، يكونوا فيها كل الفضاءات. بليطار يحبوا يدخلوا فيها الأحزاب فقط يقدروا يدخلوا، بصح ما تقدرش تتكون في حزب. وعلاش؟ نهار اللي ننظموا الشروط
تاع العمليه الانتخابيه الشفافه. هذه الجبهه قبل ما نوليو الى هذا يعني كاينت هناك انتقادات كبيره فيما يخص هذه التسميه، راح نوليو لهذه النقطه. ماذا بيا تفكر يعني المستمعين تاع راديو ام، باسكو نقولوا مبادره ولكن شفنا بعض المقتطفات في بعض القنوات التلفزيونيه تفكرنا يعني المحاور الهامه من هذه المبادره فيما تتمثل يعني فعليا. بالنسبة للمحاور الهامة لهذه المبادرة، قلنا أنه المحور الأول كان الديباجة انطلقت من الوضع المفروض الآن اللي هو منبثق عن مسار انتخابي مغشوش ومغلوط واللي دانا إلى سلطة الأمر الواقع. معناه حنايا في هذا الإطار قدمنا شرح أنه كانت هناك ثورة شعبية، كان الشعب ينتظر أنه المسار الانتخابي الرئاسي يكون على زخم وعظمة هذه الثورة، ويبدأ في تجسيد مطالب الشعب من خلال إرجاع السلطة الشعبية للشعب. لكن المسار الانتخابي هذا انحرف عن هذا الهدف ودرنا رئيس معين. هذه هي تسمى في البداية احنا انطلقنا من فكرة أن هناك مشكل في المسار الانتخابي الرئاسي هذا اللي راهو موجود، لكن رانا في سلطة أمر واقع. كي رانا في سلطة أمر واقع، هل نبقى فقط نخرج بالثلاثاء والجمعة وما نقدمش أرضية سياسية بديلة، مع العلم أن السلطة هي ماشية في مشروع وماشية في مخطط وتجسده على أرض الواقع بلا الحراك ما راهو يشوف وش راهو يصرى في تجسيد هذه الإصلاحات على ما يسمى بالجزائر الجديدة. من هذا المنطلق احنا وش اقترحنا؟ السلطة تكلمت على الحوار، احنا قلنا الحوار ما كانش. لماذا؟ لأنه السلطة عودتنا في مراحل سابقة حرقت وميعت الحوار. أولا الحوار في مفهومه هو عبارة عن دردشة، معناها نجيبك نتحاور معك ودردشوا معك على سبيل الاستشارة وعلى سبيل تبادل الأفكار، ومن بعد انت تمشي ومخرجات الحوار غير إلزامية. احنا قلنا نتحدث عن التفاوض، يكون هناك تفاوض مع السلطة. شكون السلطة؟ الرئاسة، المجلس التبون أم المؤسسة العسكرية؟ دقيقة برك. قلنا أولا باش من التفاوض مع السلطة، ودوك نشرح لك التفاوض مع السلطة. التفاوض، لماذا التفاوض؟ لأن التفاوض مخرجاته إلزامية. أنا نعطي لك مجموعة من الشروط ونعطي لك مجموعة من المراحل، نقدمهم لك في شكل أرضية ونتفاوض معاك، ومن بعد نشوفوا وين كاين تنازل وين نقدر نجيب، وكل حاجة اللي نتفقوا عليها تكون إلزامية ماشي استشارية. الآن مع من تتفاوض؟ احنا قلنا الحوار جاء بنية. وعلاش دائما السلطة تميع الحوار؟ لأنها تدير انتخابات مفروضة غير شرعية، ومن بعد تجيب الناس من المعارضين تجالسهم في قصر المرادية لإعطاء الشرعية. هذه هي باش ياخذوا الصورة من الناحية الاتصالية السياسية. احنا قلنا لا نجالس لا الرئيس ولا نتفاوض مباشرة مع الرئيس. احنا الإجراءات هذه التغيير كيفاش يكون في إطار الخارطة السياسية؟ هو تغيير بإجراءات تقنية. الحراك، ما هي هذه الإجراءات التقنية؟ دوك نقول لك الحراك كيف باش نعطي لك برك الميكانيزمات كيفاش يخرج الحراك. احنا درنا هذه الندوة الأولى وندعو إلى ندوة أخرى جامعة وتكون كبيرة وتدوب فيها كل الفضاءات الموجودة وغيرها، لأنه احنا فضاءات كثيرة كلمناها، كاين اللي جاو كاين اللي ما جاوش، وشخصيات كثيرة كلمناها، كاين اللي جاو كاين اللي ما جاوش. المهم أننا كي نديروا ندوة أخرى جامعة وتضم أكثر فعاليات وتضم، نقدروا نخرجوا لجان تقنية في ورشات مختلفة، والسلطة كذلك تعين لجان تقنية تاعها ونتعاملوا مع اللجان التقنية. لجان تقنية فيما يخص الدستور، لجان تقنية فيما يخص قانون الانتخابات، لجان تقنية فيما يخص السلطة اللي تنظم العملية الانتخابية كيفاش نخرجوها اللي تكون ما تكونش معينة وما تكونش منصبة، يجب أن تكون منتخبة، ولجان أخرى مرتبطة بورشات أخرى مرتبطة كيفاش تكون عملية حل البرلمان، عملية حل المجالس المحلية، ولجان أخرى مرتبطة بورشات مختلفة. هذيك تكون يعني في إطار قرارات يعني جماعية، راني نقول لك بركة بيبري نعطيك مسودة، لكن تكون في إطار قرارات جماعية في ندوة مقبلة إن شاء الله إن أمكن ذلك.
بصح كيفاش اذا تم حل البرلمان وانتم راكم تقولوا تنظيم انتخابات تشريعيه شوف محليه، كيفاش امكانيه يعني في الواقع شكون راح يحل هاد الغرف البرلمانيه وشكون راح ينظم هاد الانتخابات اللي اقترحتوها؟ شوف احنا اولا قلت كاين ديباجه ومن بعد كاين اولا مرتكزات الارضيه، قلنا ركزنا على التفاوض ما ركزناش على الحوار. ونقطه مهمه في المرتكزات اننا قلنا نحن لا نمثل الحراك، لانه عمليه المغلوطه انت ما تمثلنيش وكذا، ونعرفوا هاد الشعارات خرجت من شعارات الذباب، كاين ناس داوها. احنا ما قلناش ما جيناش بنمثلوا الحراك، احنا قدمنا ارضيه سياسيه لمسايره الحراك باش الحراك يكون عنده ارضيه سياسيه. احنا قدمنا هذه الارضيه السياسيه ليس بغرض التمثيل. لماذا؟ لانه احنا عندنا ثقافه ديمقراطيه وانتخابيه بانه الحراك والشعب يمثل من خلال العمليه الانتخابيه الشفافه على كل مستويات، المستوى الرئاسي ولا البرلماني ولا المحلي. ولكن في البدايه سفيان صخري انت قلت انه الانتخابات اليوم عبد المجيد تبون الاغلبيه يعني ولا الشارع والحراك مازال يعتبروا انه رئيس غير شرعي، لانه كاين يعني تشكيك في العمليه الانتخابيه تاع 12 ديسمبر 2019. كيفاش اليوم الناس هذه راح تثيق في الانتخابات التشريعيه لا هي ما ثاقتش في الانتخابات الرئاسيه؟ اولا باش ما نسبقوش الامور بالنسبه للارضيه، بس كان ديكورتيكي لك في الارضيه كاين شروط التفاوض والتهدئه. من بين الشروط قلنا الاستكمال الجدي لإطلاق سراح كل معتقلي الحراك دون استثناء. من بين الشروط قلنا حماية الخرجات الشعبية. من بين الشروط قلنا توقيف الابتزاز على الحراكيين. وكذلك يعني كاين شروط أخرى من بينها أنه يكون هناك شفافية في عملية استرجاع الموارد المالية المنهوبة. الآن فيما يخص الإجراءات ميكانيزمات التطبيق، احنا وعلاش المسار الانتخابي هذا تاع الرئاسة كان مسار انتخابي مغشوش؟ لأنه الأطر اللي تنظم العملية الانتخابية كانت مغشوشة. والدليل على ذلك الرئيس المعين تبون في الندوة الصحفية الأولى تاعو واش قال يجب أنه يتغير قانون الانتخابات. هو اعتراف ضمني من عنده أن الإطار المنظم للعملية الانتخابية فيه مشكل، وبالتالي مسار الانتخابات فيه مشكل راح يكون اوتوماتيكيا فيه مشكل. يغير حتى قانون الانتخابات شكون يغيروا الى بالنسبة لتغيير قانون الانتخابات؟ السلطة واش راهي حابة دير؟ هي حابة دير تعديل الدستور، لكن دير تعديل الدستور بلجنتها ولا تشرك الحراك في تعديل الدستور. صحيح اللي هو اسمى عقد اجتماعي ينظم تسيير الدولة، وراهي ماشية وتعدل قانون الانتخابات دون مشاركة الحراك، وراهي ماشية في إجراءات مرتبطة بالسلطة اللي تنظم العملية الانتخابية دون مشاركة الحراك. وكيف تتصورون أنتم تعديل قانون الانتخابات بمشاركة الحراك؟ حنايا كي يكون الحراك تكون لجنة تقنية تاع الحراك هي اللي تنظم العملية الانتخابية بطريقة أن السلطة والحكومة ما يكون عندها حتى دخل في العملية الانتخابية، وعلى رأسها رئيس اللجنة اللي تنظم العملية الانتخابية ولا السلطة اللي تنظم العملية الانتخابية اللي ما يكونش معين، يجب أن يكون منتخب. وبالتالي هذا عمل اللجان التقنية اللي تكون منبثقة من الحراك. ولكن الحراك سفيان صخري يرفض أنه يتنظم في لجان أو يتعامل مع النظام أو مع السلطة. شوف احنا كاين مشكل كبير. المشكل الكبير اللي دوك طحنا فيه هو أنه أولا كاين بعض الأطراف اللي تقول لك ما لازمش تفكر. احنا خرجنا ضد السلطة لأن السلطة منعتنا من الحرية الفكرية في كل مكان بما فيها الجامعة، ومن بعد ولينا دوك في الحراك نقولوا للناس لازم كذلك تجمدوا مخكم وما تفكروش. لازم لا، هذه تدخل في العدمية. لازم نقدموا اجتهادات ونقدموا أفكار، وكي نقدموا أفكار ماشي معناها رانا نمثلوا، رانا نقترحوا ونرافقوا العملية. كما وقفنا مع الثورة وكنا عندنا نضال سياسي قبل ما تندال عاد الثورة، دوك من واجبنا وهذا من طالب الجزائريين. احنا كي نمشي في الحارة كان يجوني عائلات، يجوني ناس من أجيال مختلفة ويقولوا لي عار عليكم يا نخبة ما قدمتوا لنا حتى أرضية سياسية. احنا الشعب قمنا بدورنا رانا نخرجوا، بصح انتوما ما قدمتوناش أرضية سياسية. احنا من واجبنا نقدم أرضية سياسية، قدمنا أرضية سياسية تقنية. الآن احنا السلطة شوف السلطة واش صار الآن بعد المسار الانتخابي. السلطة ما يهمهاش الشرعية الشعبية إذا ما يستمرش الضغط وما يكونش عندنا أرضية سياسية، بس يقال لك الأرضية اللي قدموها راهي تتقاطع مع السلطة. نقول لا، احنا الأرضية اللي قدمناها راح تقطع الطريق عن السلطة، بس السلطة واش دير؟ هي تدي في المطالب اللي يعني سوا ديزون دير بهم الجزائر الجديدة، بصح هي ديرها في الطريق تاعها. احنا شوف احنا الامر اللي راهو موجود. السلطه واش دارت بعد الانتخابات؟ بدات تجيب الشرعيه من الخارج.
راحت شفنا تحركات مع دول مختلفة، الفرنسا عطاو لهم الغاز دو شيست، جاو الاتراك داو كعكة الريع تاعهم، وكاين لقاءات اخرى مع وزارات من وزراء من دول اخرى بداو يسربيو في لابار دو غاطو المارشي باش يجيبوا او يعوضوا العجز الداخلي والعجز في الشرعية الداخلية بالشرعية الخارجية. الخارج واش يحوس من الجزائر؟ الخارج يحوس انه يكون نظام ما يعكش الإرادة الشعبية، ونظام يستمد يكون ضعيف يستمد الشرعية من الخارج، ونظام يأمن له الجزائر. أنا نظن النظام في إطار الخرجات الشعبية هذه راهو يبين للخارج باللي ما كانش كيفو في تسيير الجزائر. لماذا؟ باسكو هما لو فات اللي راهم هاد الخرجات الشعبيه راهم يعني يسيروا فيها ويامنوا فيها. ماشي نهضر على الاعتقالات اللي نددنا بها وقلنا يجب اطلاق سراح المعتقلين، بصح لو فات اللي راهم يامنوا في الخرجات الشعبيه ويقول لهم شوفوا راهي كاينه ديمقراطيه. ما نقولوا انهم يامنوا في الخرجات الشعبيه لان كان قمع في عده ولايات، ليس فقط الاعتقال بطريقه يعني غير معنفه، كاين العنف. شوف هما واش راهم يديروا، هو يبين له باللي ما كانش تاثير دومينو تاع عدم استقرار، باسكو شفنا في دول واحده اخرى يصرى عدم الاستقرار بعد يصرى تاثير دومينو للدول اللي عندها مصالح معها. لكن عدم الذهاب الى العنف، الحراك هو اللي كان سلمي، وهذا خيار الحراك هو اللي قرر انه يبقى سلمي. فوالا بصح هو واش يمدلو ليماج باللي انايا راهو الفضاء هذا فضاء للتعبير، يقول لهم يسبوا كاع الناس يسبوا كدايا، تسمى كاين فضاء ديمقراطي للتعبير، وفي نفس الوقت رانا حنايا نامنوا هذا الفضاء ونامنوا لكم المصالح تاعهم. هنا في هذه الخريطه شكون لو بيردون الشعب الجزائري، باسكو حنايا رانا نخرجوا كل ثلاثه وجمعه ونخرجوا ونعيطوا وكدايا، بصح اوفات السلطه راهي مستمره في مخططها. هل احنا عندنا خطه بديله اون باراليل مع هذا الخروج؟ باش تكون عندنا خطه بديله اون باراليل لازم نكونوا جبهه موحده، وحنا قلنا الجبهه ماشي حزب، هذا الفضاء قلنا غير محزب، ولا حنا نادينا. دوك نقول لك علاش حنا خدينا الشجاعه ونادينا، باسكو شوف كاين ناس دي زانفليون في الحراك يخرجوا يديروا دي فيديو بصح ما ياخذوش زمام المبادره، ما تكونش عندهم الشجاعه. وعلاش ما تكونش عندهم الشجاعه؟ يخافوا يخونوهم، يخافوا يقولوا حبيت تركب وكذا. لازم تكون عندك الشجاعه، اذا حبيت تهدر وترافق لازم تكون عندك الشجاعه ودي زمام المبادره. نعم، انت راك تهدر على يعني هذا واش صرا انت بعد ما قدمتم يعني هذه المبادره، صرات حمله يعني انتقادات كبيره، منها يعني على التسميه اللي شرحت انت فيما قبل كلمه الجبهه، ولكن حتى كلمه شعبي، يعني الجبهه السلميه للحراك الشعبي. قال لك واش جعل المبادرات تاعكم تكون شعبيه، واش جعل منها تكون جبهة، يعني تلاعب حول المصطلحات. نعم. وأيضا كان هناك تغطية القنوات التلفزيونية هذه المبادرة، الشيء اللي ما نشوفوش مع مبادرات المجتمع المدني، تكتلات الأخرى من المجتمع المدني، بالإضافة إلى الترخيص اللي تحصلتوا عليه انتم يعني باش تنظموا هذا الاجتماع وهذه الندوة، والمجتمع المدني التكتلات الأخرى لم تتحصل على الترخيص. شوف أولا بالنسبة للحراك قلنا الحراك شعبي ماشي الجبهه شعبيه، باسكو صارت مغالطه في بعض الترويجات. الجبهه السلميه للحراك الشعبي. الحراك هو شعبي وحنا كلنا جزء من الشعب. الجبهه وشنو هي الجبهه؟ ان فرون يكونوا فيه كاع الفعاليات اللي راهم في الحراك، ماشي حنا درنا بك الانيسياتيف، قلنا لهم لازم نديروا. وهل تظنون ان المبادره تكون فيها يعني ممثله الى هذه الدرجه فيها جميع التيارات؟ احنا طرحنا الفكره، ماشي احنا دوك رانا القياديين، انا ما رانش انا راني مواطن جزائري، طرحنا فكره لازم تعنوا هذه الجبهه تاع الحراك، لازم يكون ان فرون. رانا في حدة ثوريه يكون فيه ان فرون تدوب فيه كل الايديولوجيات، باسكو السلطه واش راهي دير؟ السلطه لعبت على الصراع الجهوي، بون ما نجحتش فيه، لكن نجحت فيه الى حد ما، باش نكونوا صراحه، لانه في المسائل الانتخابي تاع الرئاسيات القله اللي راحت تصوت لعبت لها على الوتر الجهوي. ثانيا دوك واش راهي دير؟ راهي دير الصراعات الايديولوجيه. نعم، يدير صراعات الايديولوجيه. هذا قلنا الجبهه تدوب فيها كل الايديولوجيات، ما كانش دوك ايديولوجيا، رانا في لحظه ثوريه. كاين امر اخر راهي دير فيه السلطه، راهي تطبخ في احزاب،
راهي حابه الحراك تقسموا في احزاب وراح يخرجوا عدد كبير من الاحزاب الجديده، وبالتالي باش حنايا نديروا استراتيجيه مضاده باش نقطعوا الطريق للسلطه لازم حنا نديروا جبهه. الحراك هذا في عود يروح في الاحزاب وكذا يتنظم في جبهه واحده، فضاء واحد. هي غير دعوه محزب. لكي تكون جبهه، هي دعوه باش تكون هي جبهة. شوف حنا دوك نقول لك هي دعوه في نفس الوقت هي اعلان. دوك نقول لك علاش اعلان، باسكو الاخرين يخافوا يعنوا، يخاف باسكو يقول لك يخونوني، باسكو يقول لك يضرب. حنا ما قلنا ما نمثلوش، بصح انا لازم نقدم ولا الجماعه اللي كانوا معنا يقدموا الاعلان هدايا. لازم تكون عندك شجاعه وتكون عندك روح مسؤوليه كما كانت عندنا شجاعه وروح مسؤوليه من قبل، ونظن كي كانت العصابه في اوج قوتها. درك عندنا الشجاعه والقوه اللي نقولوا للجزائريين لازم تتنظموا كلكم في ان فرون، تكون عندكم اون سول في دو روت باش تقابلوا السلطه، لانه السلطه راهي دير في استراتيجيات وراهي دارت القطار. انا سمعنا القطار فوق السكه وراهي ماشيه. دوك اما تقطعوا طريق السلطه وتقدموا لها الطرح البديل، اما خليوا السلطه دير، والسلطه تلعب على اطاله من عمر الازمه. كي طول عمر الازمه الامور راح تتلاشى، او الامور تقدر تروح لمتاهات وتروح. وفيما يخص تغطيه القنوات التلفزيونيه لهذه المبادره والترخيص، يعني كيفاش تحصلتوا على الترخيص باش تقوموا بالاجتماع؟ بالنسبه للترخيص اولا حنا هذه لا بلاتفورم كانت موجوده في شبكه التواصل الاجتماعي دوبوي لو 4 جونفي، من 4 جونفي وهي في شبكه التواصل، والناس تناقش والناس تهضر عليها والتعليقات، وكنا نخدموا درنا سويفي. دوموندينا من قبل صافي 2 سيمان درنا حبينا نديروا اجتماع، ما عطاوناش ترخيص. حبينا نديروا اجتماع حنا لو 19 ما عطاوناش ترخيص. كي ما عطاوناش ترخيص انا درت فيديو قلت ما عطاوناش ترخيص، وكتبنا في، وكان حتى وقت المغرب ايمرجون كاين مقالات خرجوا كتبوا انه ما عطاوناش ترخيص، كيما ما عطاوش فضاء اخر الترخيص، ما نددنا بعدم تقديم ترخيص. هاد الخطره عطاونا اون اوتوريزاسيون، كان هكذاك جينا مدعمين من طرف السلطه او بريمي كو يعطوا لك ترخيص. دوزيام دي شوز بعيدا عن الترخيص قلت حضور قنوات تلفزيونيه اللي ما تغطيش عاده المبادرات المجتمع المدني والحراك. قنوات تلفزيونيه كانوا حضروا قنوات تلفزيونيه زوج يعني اجنبيه، والقنوات التلفزيونيه اللي حضروا لو صالكو اللي تصرا. نعم، عندي سؤال حول حضور محمد العقاب. يعني محمد العقاب اللي عنده منصب في الرئاسة، شفنا في أحد القنوات التلفزيونية الجزائرية أنه حضر معكم الاجتماع. هذه هي المناورة الخطيرة. احنا نسأل على جات هذه القنوات التلفزيونية. جات قناة من القنوات وانا نسميها هي قناة البلاد. هل هي القناة الوحيدة اللي غطت يعني؟ لا كانت قناة البلاد وقناة الشروق ونيميديا، ومن بعد وزوج قنوات أجنبية. الشروق ونيميديا بون هضروا هكذايا مي ما داروش مشكل. قناة البلاد هي اللي دارت لو بروبليم. شنو هو المشكل؟ مشكل دارت تلاعب بالصورة، لأنه العقاب لم يكن مدعو، ورغم أنه العقاب يقرف كان يدرس في الإعلام. أنا ما عندي حتى علاقة بالعقاب، ولم يكن مدعو ولم يحضر العقاب لهذاك الفضاء. هل كان في التشاورات قبل ما؟ جامي دلافي عمرنا ما اتصلنا به. هل هو كان مع الحراك؟ ما كاش مع الحراك. إذا يمثل السلطة هو راهو في الطرف الآخر. احنا عمرنا ما اتصلنا به، وأنا شخصيا ما عندي حتى علاقة به، رغم أنه يقري في الإعلام ما عندي حتى علاقة به وما اتصلنا به وما حضرش. يافي لا اون مانيبيولاسيون دو ليماج، وهذا دليل أن هذه المبادرة أزعجت بعض الاطراف باسكو يافي تلاعب بالصوره. واش داروا حنا في الندوه هذه؟ كان النارير بلون فيه لافايونس، خداو العقاب في ندوه صحفيه واحده اخرى حول التعديل الدستوري في فضاء اخر في مكان اخر فيها ارير بلون تاع لافايونس. داروا حنا تصويره تاع الندوه تاعنا، وداروا دخلوا الصوره تاع العقاب، ومن بعد بداو يهضروا باللي ندوه وفي اطار، وقال لك تتقاطع مع اطروحه الرئيس. معناها هنايا كانت عمليه جهنميه باش يكسروا الندوه تاعنا. هنا انا نظن اذا كانت هذه العمليه اللي درناها مدعمه من طرف السلطه، كانت ما يديرولكش انصالكو باش الناس تضرب المبادره، يقول لك جا العقاب. كانوا يحافظوا على الموضوعيه تاع المبادره. اذا ما فعلته قناه البلاد، وانا احنا نقول لك انه من بين الامور اللي تكلمنا عليها وحتى في المداخله تاعي تكلمت عليها وموجوده في الارضيه، قلنا تحرير الاعلام ليس فقط
تحرير الإعلام معناها فتحه على الرأي المخالف والرأي المعارض. قلنا تحرير الإعلام من لوبيات الفساد، اللوبيات الفساد المالي والسياسي. وبالتالي احنا هذا وش داروا قناة البلاد، هذا دليل أن الندوة هذه والأرضية هذه بعض الأطراف النافذة ما عجبتهاش هذه الأرضية وحبت تريب العملية. نعم تفضل إلى تكمل. قلت لك حبت تريب العملية. ونعطيك أمر آخر بالنسبة للتغطية الإعلامية. وكان جات مبادرة مدعمة من طرف السلطة. هل اليوم راني في راديو أم اللي هي المكان الوحيد اللي فتح لي في الجزائر نعبر عن رأيي، كان راني في القنوات الاخرى وداير هيهلوله على الندوه تاعي ويجيبوا المحللين تاع زبائنيه النظام يدعموا المبادره تاعنا. هل عملوا ذلك؟ ما عملوش ذلك. المكان الوحيد ولا الفضاء الوحيد اللي جيت نتكلم فيه على المبادره هو عندك هنايا في راديو أم، ولا كلموني لحد الآن كلمتني قناة الأوراس اللي ماشي هنا في الجزائر راهي تنشط في الخارج. هذا دليل كذلك أنه التغطية الإعلامية كانت بطريقة ملتوية وبطريقة مقصودة، ليس دعما لهذا الطرح بل لتكسير وتشويه هذا الطرح. بالإضافة إلى ظهور العقاب، صحيح يعني أحد الانتقادات اللي شفناها كثير في مواقع التواصل الاجتماعي هي أنه المقترح تاعكم يتقاطع مع مقترح السلطة، مقترح عبد المجيد تبون، لأنكم تكلمتوا على الدستور وعلى الانتخابات التشريعية. وكذلك هل يعني أنكم ترفضون الذهاب إلى المرحلة الانتقالية اللي طالب بها الحراك؟ ثم تتكلموا بالذهاب مباشرة إلى المرحلة إلى التشريعيات. هل يعني هذا أنكم ترفضون مرحلة انتقالية؟ أولا هل كل حراك يطلب المرحلة الانتقالية؟ احنا المرحلة الانتقالية في الأشهر الأولى من الحراك احنا كنا من بين اللي قلنا نديروا مجلس رئاسي ونخرجوا من الإطار الدستوري ونديروا مجلس رئاسي ومن بعد يسير مرحلة معينة ونمشي لها. هذه من هذا شوف المجلس التأسيسي والمرحلة الانتقالية هي من بين الأمور اللي خلات ربما أطراف إصلاحية داخل السلطة خلتها تتردد، لأنه كان هناك نشر لأطروحة أن اللي يحبين يروحوا المرحلة الانتقالية حب بدون المتاهات. معناها من ناحية انتم وش تفكروا في المرحلة الانتقالية؟ احنا وش نفكروا في المرحلة الانتقالية هو أن السلطة الآن ما راح تروح للمرحلة الانتقالية. باسكو علاش رايحين يديروا هذه العهدة تاع الرئيس المعين عهدة انتقالية، بصح يديروها عهدة انتقالية كيفاش؟ على حساب كيما يحبوا هما. لازم احنا تكون عندنا أرضية سياسية ونضغط من خلال الحراك. احنا الأرضية السياسية إذا تجسد على أرض الواقع ويكون فيها إن شاء الله الفضاءات كلها تمشي ونمشي في طريق واحد، الحراك يكمل والحراك يواصل الضغط تاعو باسكو هو صمام الأمان باش نجسدوا المطالب تاعنا. ومن بعد واش نديروا؟ المطالب لو يطالب بها الحراك، وش هو يطالب الحراك؟ وش المطلب الأول؟ استقلالية العدالة، دولة القانون، دولة المؤسسات، وترجع السلطة للشعب. كيفاش ترجع السلطة للشعب؟ هل الدول الديمقراطية اللي رجعت السلطة للشعب وش من الآلية اللي تستخدم الآلية الديمقراطية اللي هي الآلية الانتخابية. إذن حنايا كذلك نمشيو للآلية الديمقراطية للآلية الانتخابية. حاجة اللي تخافها السلطة هي أننا نمشيو للانتخابات الشفافة، لأنه كي نمشيو للانتخابات الشفافة الشعب وخيار الشعب وقرار الشعب هو الذي يكون. نسقسيك سفيان صخري كيفاش نلحقوا الانتخابات الشفافة؟ دقيقة، حنايا إذا نديروا اللجان هذه التقنية ونمشي معهم في اللجان التقنية، حنا نفرضوا عليهم اللجنة التقنية اللي تمثل الحراك هي اللي تفرض كيفاش يكون قانون الانتخابات، كيفاش يكون التعديل الجذري لقانون الانتخابات. وشنو هو الوقت؟ هل الوقت والإمكانيات اللي لازم باش يتنظم كما قلت الحراك ويدير لجنات تقنية للحراك احنا ونروحوا للتشريعيات نزيهة؟ احنا قدمنا الفكرة، احنا ما قلناش نروحوا للتشريعيات والمحليات بلا ما نديروا قانون تاع انتخابات حقيقي ليضمن السلطة الشعبية، وما قلناش نروحوا المسار الانتخابي بلا ما تكون هناك سلطة، ماشي السلطة هذه اللي راهي موجودة، بلا ما تتغير هذه السلطة لتنظم العملية الانتخابية، وبلا ما نديروا ميكانيزمات في إطار تركيبة هذه السلطة وين يكون رئيس السلطة منتخب وليس معين. هذا عمل اللجان التقنية. الفصل بين السلطات، إرساء النظام شبه رئاسي، عمل لجان تقنية فقط. الشيء اللي راهو موجود هو أن السلطة خدات الآليات كما تقول لك الحوار هو شيء مليح، بصح السلطة استعملته ميعاته وحرقته كورقة. درك السلطة كذلك أي تاخذ في الشيء المليح، الأفكار المليحة حول قانون الانتخابات، السلطة اللي تنظم العملية الانتخابية، الدستور وغير ذلك، بصح ديرها على مزاجها. وبالتالي إذا لم نكن نحن موجودين ونفرض على السلطة
مطالب الحراك السلطه دير واش حبت. مادام رانا نتكلموا على مطالب الحراك، سفيان صخري، المشكل المحوري اللي يرفعه يعني عاليا الحراك هو مدنيه ماشي عسكريه، وهذا الشعار ولا هذا المشكل اللي غاب في الارضيه السياسيه. شوف حنا كي نتكلموا على بناء دوله المؤسسات، ما هي دوله هل الدول الديمقراطيه تمشي بشعار مدنيه ماشي عسكريه؟ الدول الديمقراطيه وعلاش ما تمشيش بهذا الشعار؟ لانه هناك دوله المؤسسات. اذا كان مشكل مع تدخل الجيش كما يحدث في العديد من الدول الناميه، تدخل الجيش في السياسه، وليس هو الوضع في الجزائر. نعم. في الجزائر ليس هو ليس كذلك. وي سي كوريكت صح. لا كان هذا المشكل. وعلاش ما كان هذا المشكل؟ باسكو اولا ما كانش دوله المؤسسات، وثانيا ما كانش العمليه الانتخابيه الشفافه وين الشعب هو اللي يختار ممثليه ولا يختار ممثليه من دوائر، سواء دوائر عسكريه ولا دوائر اخرى. وبالتالي احنا وعلاش نطرحوا وعلاش احنا طرحنا بناء دوله المؤسسات؟ كي تكون دوله المؤسسات كل مؤسسه عندها الصلاحيات تاعها، والصلاحيات تاع مؤسسه اخرى تبدا حينما تنتهي صلاحيات مؤسسه. وبالتالي احنا كان نبنيو دوله المؤسسات ونوفروا الاطر العمليه الانتخابيه الشفافه وين الشعب هو اللي يقرر شكون الرئيس، والشعب هو اللي يقرر شكون يكون في البرلمان. وكي تكلمنا عن النظام شبه رئاسي قلنا ان الحكومه تنبثق من الأغلبية البرلمانية. قلنا نحيو الوزير الأول، لازم يكون هناك رئيس حكومة، لأن الوزير الأول هذا يعني نتكلم على منصب الوزير الأول هو مجرد منسق بين الوزارات. بصح أنت كي دير حكومة منبثقة من الأغلبية البرلمانية المنتخبة من طرف الشعب ودير رئيس حكومة شو احنا لا استراتيجي تاعنا واش قلنا دير كان نعدلوا قانون الانتخابات كما يحبوا الحراك، ونديروا السلطه اللي تنظم العمليه الانتخابيه اللي تعكس مطالب الشعب الجزائري وتكون عندها مصداقيه في تركيباتها البشريه عند الشعب الجزائري. ومن بعد نمشيو لمسار انتخابي. شوف العمليه، اذا نديروا انتخاب قلنا نحيو مجلس الامه، نحيو العمل بنظام الغرفتين، باسكو مجلس الامه كانوا دايرينه في الكوطه تاع الرئيس، هذا نحوه باش نحيو صلاحيات الفرعونيه تاع الرئيس اللي موجوده في الدستور. تصوري يكون عندك برلمان منتخب شعبيا والحكومة تخرج من الأغلبية البرلمانية، ورئيس الحكومة يكون من البرلمان. داير ديجا عندك رئيس حكومة اللي راهو يقابل رئيس الجمهورية المعين. ومن بعد ذلك إذا نحضروا الظروف ونمشيو لحل المجالس المحلية، الإدارات المحلية، المجالس الولائية والمجالس البلدية. ومن بعد الحراك والشعب يختاروا ممثليه على المستوى المحلي. ومن بعد عندك ترتيبات تمشي الى انتخابات رئاسيه. تكون بما انه راهي موفره الشروط من قانون الانتخابات ومن السلطه اللي تنظم العمليه الانتخابيه، تكون هناك يعني انتخابات رئاسيه نزيهه وشفافه. نعم، وهذا هو البناء الديمقراطي من الاسفل الى الاعلى. لكن سفيان صخري النظام ما راهوش يستمع المبادرات تاع الشخصيات الوطنيه، الاحزاب والمجتمع المدني. المبادره الوحيده اللي سمع لها فيما قبل هي مبادره عبد الرحمن عرعار، اللي تبين لاحقا انها يعني كانت تابعه نوعا ما او مباشره الى النظام ولم تحقق الاجماع. هل انتم اليوم راكم تتسناو انه النظام راح يستمع للمبادره ديالكم؟ شوف احنا قدمنا اجتهاد وقدمنا استراتيجيه مضاده للعمليه تاع النظام. انا شو نطلب من الناس؟ لانه الناس قبل ما تمشي لعمليه التخوين لازم تشوف وشن هي الاراده النيه تاع الناس اللي طرحت هذه الارضيه. حنايا رانا ندعو الفضاءات كلها انها تتوحد في جبهه واحده، تقدم ارضيه واحده. الحراك يكون عنده الارضيه السياسيه تاعو، نضغط على النظام بالشارع، لكن الشارع ليس هدف في حد ذاته. الشارع هو فقط نستعمله، احنا رانا نخرجوا للشارع كأداة للضغط. احنا نقدموا ارضيه سياسيه تاعنا ونقدروا ونقعدوا نضغطوا حتى النظام يستجيب. اذا الان وكاين اللي ينتقدوكم ويقول لكم بلي سي نوفر دو سيرفيس، يعني هو تقديم خدمه للنظام اللي راهو حاب يبني كما قلت انت في البدايه طبقه سياسيه جديده. نعم. وجوه وحركات. انا نقول لهم فقط عيب عليكم، لانه اذا حبيت ندير اوفر دو سيرفيس عندي ان سي في اللي يمكنني باش ناخذ المناصب.
ما نحتاج انني ندير ارضيه ونقترحها للنظام باش ندير له اوفر دو سيرفيس. ندير انا اوفر دو سي في ونروح. وعلاش ندير اوفر دو سيرفيس؟ حنا كان عندنا مواقف نضاليه قبل ما يبدا الحراك هذا، وكانت عندنا مواقف في الانتخابات السابقه، وكانت عندنا مواقف ضد العصابه كي كانت العصابه في اوج قوتها. وانا نظن انه اذا نديروا اوفر دو سيرفيس للنظام هذا، واش نقولوا له باللي لازم ينسحب ويخلي الدوله تبقى قبل ما يولي هو خطر على الدوله والدوله تنهار. هذه الاوفر اللي نديروا له، نقولوا له انسحب بشرف. لانه اذا النظام، لانه المشكل هذا تاع العدميه وين الناس ما تخليكش تحضر ارضيات. لانه انت تكلمتي لي على فضاءات اللي ما عطاولهمش. احنا الفضاءات حنايا كي ما عطاوناش ما مدوش لواحد الفضاء، لكن هذاك الفضاء اللي ما مدولوش دعيناه. لانه انا شفت واحد المنشوره بيقول باللي ما دعاوناش وحبوا دعيناهم باش يحضروا معنا وقدموا الطرح تاعهم. وهما قالوا لنا بعد عام من الحراك حبوا يقدموا بيان. قلنا لهم بعد عام من الحراك بيان واحد ما يكفيش، لازم نقدموا ارضيه، لازم نمدوا حاجه اون في دو روت كونكريت، ما نقعدوش غير نكتفي بالبيانات. وبالتالي احنا الناس هذه راني نقول لها لازم تجي، ولازم كلنا نكون في يد وحده ونديروا الفضاءات هذه كلها تدوب، والايديولوجيات هذه كلها تدوب في اطار جبهه واحده تكون عندها الارضيه السياسيه تاعها، ونواصلوا الضغط من خلال الحراك ونواجهوا النظام. وانا اظن ان النظام اليوم، شوف النظام عنده مشكل، عنده الشعب في الشارع وعنده مشاكل اقتصاديه اجتماعيه يمكن ان تؤدي، اذا ما تكونش كاين جبهه موحده، يمكن أن تؤدي بالانهيار. وبالتالي نعم، للحفاظ على الدولة الجزائرية أنا أظن أنه حان الوقت للنظام أنه ينسحب تدريجيا من المؤسسات في إطار سلس وفي إطار سلبي. وأنا نضيف لك حاجة، احنا عندنا منذ البداية خيرنا أن هذه الثورة هي ثورة سلمية، صحيح ماشي ثورة تاع عنف ولا ثورة عنيفة. الثورة العنيفة هي اللي يتم التغيير المؤسسات فيها من خلال العنف. معناها حبيت تنحي الرئاسة تروح للقصر المرادية، حبيت تنحي البرلمان تمشي للبرلمان وتقتحم البرلمان. احنا قلنا لا، قلنا هذه تؤدي إلى انزلاقات وتؤدي إلى متاهات. وبالتالي إذا حبينا نكملوا في السلمية التي هي قوة هذه الثورة الشعبية، السلمية تتطلب أننا نذهب إلى طرح متفاوض عليه وتغيير سلمي وسلس. نعم سفيان صخري، فقط لأنه مروا هنا معنا أعضاء من التكتل الآخر من المجتمع المدني، هم أيضا قدموا يعني أرضية وقدموا وثيقة بمناسبة مرور عام الحراك، بالإضافة إلى بيان، وهم أيضا يدعيوا كما أنتم إلى يعني ندوة جامعة. إذن احنا نتساءل ما هو الاختلاف بين المبادرات تاعكم اللي تدعو إلى جبهة اللي هي يعني بتعريفها الجبهة تجمع جميع الفعاليات، والاقتراح تاعهم تاني المبادرة اللي ينادي إلى ندوة جامعة موحدة. أنا أظن أنه بدلا من اغتنام الفرص في إطار الاستثمار في تشويه الآخرين كما حدث لي شخصيا، لأنه كي داروا لي هذيك لا مانيبيولاسيون ديماج، كاين ناس يعني اغتنمت الفرصة باش تشوهني. قلت أنا عوض ذلك كان أنا أطلب من كل الفضاءات الموجودة، لأنه إذا كان هناك تقاطع في الأفكار معنا أننا نمشي في جبهة واحدة. احنا هنا من المنبر تاعك في هذا الاستوديو راني نقول كاع الفضاءات احنا ما راناش في حسابات موقع. احنا وعلاش طرحنا الأرضية؟ باسكو شفنا كالكوزا عندهم اون لاشتي، يجي يخرج كي يتكلم معاه في الحراك، وين يتكلم على الناس داخل النخبة، راهو معك في الحراك يقول لك لازم ولازم نقدموا بديل سياسي والحراك ما نخلوهش هكذا وكذا. بصح النهار اللي تقولوا نقدموا البديل السياسي يخاف يتكلم، ما عندوش الشجاعه يكلم، لانه يقول لك بالك حيخونوني بالك يعملون. احنا نقول لهم يعني الخوف هذا سفيان صخري نتفق عليه جميعا، يعني هو غياب الثقه. الشعب الجزائري والحراك خاصه فقد الثقه في النظام وفي النخبه السياسيه ولا النخبه المثقفه. هو حتى يعني الخطر اللي أرعب العالم هو الكورونا فيروس، الجزائريين تلقاوها بسخريه وما ثقوا، يعني ما يامنوش النظام، ما امنوش باللي كاين كورونا فيروس في الجزائر، والناس ما راهيش
راهيش يعني تتخذ الاجراءات اللازمه يعني لتفادي الخطر. كيفاش يعني نتوما كنخبه تقدروا تسترجعوا يعني الثقه تاع الشعب الجزائري والثقه تاع الحراك فيكم باش ما يحدثوش هذا النوع من المشاكل وين بسبب صوره في قناه تلفزيونيه كان كما راك تقول فيها مفبركه وفيها تلاعب؟ يعني المبادره تاعك الناس كامل راهي تنتقد، ما نقولش الناس كامل، مي كاين بزاف انتقادات راهي موجهه لها. كيفاش يعني اون ديباس هذا المشكل تاع الثقه؟ اولا نقول انه كي يكونوا معلومات مغلوطه نطلب من الناس، لانه حتى النخبه في حد ذاتها، انا شفت صحفيين معروفين في الحراك شاف الفيديو المفبرك كيفاش ما تعرفش باللي انت كاين صوره مفبركه تروح مباشره بلا ما تشوف وتتاكد تكتب وتنتقد في الامور. انا نقول لازم ما يكونش كاين تسرع في يعني تقديم احكام مسبقه. ثانيا الثقه تبنى من خلال المواقف، يكون الانسان عنده ثبات في المواقف تاعو، وكل والثبات في المواقف والتاريخ النضالي تاع الناس هو اللي يبني الثقة. الحمد لله كاين ناس راهي موجودة بنات الثقة تدريجيا من خلال مواقف ثابتة. الثقة المطلقة مش راح تكون، لازم في هذه المرحلة تكون الشجاعة. كما كانت عندنا شجاعة وخرجنا إلى الشارع واستولينا وجبنا الفضاء العمومي تاعنا، لازم تكون عندنا من النخب تكون عندنا شجاعة ونقدم المقترحات العملية، ماشي نكتفي بالبيانات. ولهذا أنا الفضاءات اللي تكلمت عليها أنا نقولها ما راناش في تموقع سياسي، ما راناش في صراع تاع تحزب، لأنه ما راهوش النية باش نديروا حزب من خلال هذه الأرضية. أنا نطلب منهم كلهم وراهم مدعوين أننا نلتقي جماعة ونثري هذا العمل ونثري هذه الأرضية. المهم في أقرب وقت تكون عندنا اون فوي دو روت، وشنو تكون عندنا الشجاعه اننا نتكلم، لانه احنا وكان ما علناش هذه المبادره وما عندناش هذه الجبهه. وانا نقول لك كنت على بالي باللي نهار اللي ندير لينيسياتيف مع الجماعه راح اتعرض للتشويه، بصح قلت معليش كما درت في مراحل سابقه وكان عندي موقف ووقفت مع الشعب ضد العصابه، لازم دوك الان يكون عندي موقف باش هذه الثوره تنجح. باش تنجح هذه الثوره لازم يكون عندها ارضيه سياسيه قابله للتطبيق جابه بها الأرضية السياسية والخارطة السياسية الجهنمية اللي راح يدير فيها السلطة. وراح تقوموا الجمعة المقبلة يعني بالتحسيس في الحراك، يعني راح نتفهموا الناس اللي رايحين. يعني أنا متأكدة ومتيقنة أنه راح مجموعات كثيرة من الناس راح يطرحوا عليك الأسئلة ويحبوا يفهموا، خاصة في غياب يعني الإعلام، ويعني وما شرحتوش كثير. أنت قلت أنه هذا الفضاء الأول أو الثاني بعد قناة أخرى وين شرحتوا فيه المبادرة. هل يكون عندكم عمل ميداني يعني للشرح؟ أنا الخطوط العريضة تاع المبادرة مشيت لعدة ولايات وتكلمت على الخطوط العريضة تاعها، وكانت هناك تجاوب مع المواطنين. وأنا نزيد نأكد باش الناس نقول لهم إذا كاين صح دعم من طرف السلطة، وكان راهي القنوات الأخرى تتكلم وتحلل وتحدث على المبادرة، وأنا الحمد لله راني موجود في هذا المكان. أنا أؤمن بأنه العمل السياسي والنضال السياسي يكون في الميدان. نمشيو للميدان كنا مشينا للميدان وتنقلنا في الولايات ماشي غير العاصمة، وبدينا نشرح في المبادرة ونشرح في الأرضية، وراح نواصلوا العملية رغم أنه يعني في لي ريزو سوسيو كذا كاين تهديدات راه يقول لك تحبط الحراك، لكن حنايا الحراك هدايا هو ملك لكل الجزائريين، وما نقدروش نقتلوا روح المبادرة عند الجزائري، وما نقدروش نقتلوا حرية التفكير عند الجزائري. إذا احنا نددنا وخرجنا ضد السلطة اللي حبت تجمد حريتنا في التفكير، ما لازمش احنا نديروا نفس الممارسات. نقول احنا قدمنا هذه الأرضية بنية حسنة، وقدمناها من أجل الجمع والتجميع وليس من أجل التفرقة. وأقول لك أن الاستراتيجية الأخيرة تاع السلطة اللي راهي تستعمل فيها هي أن السلطة تستعمل ورقة التفرقة بين الحراكيين. هذه الاستراتيجية الجديدة، وللأسف البعض يعني هضم الطعم وهضم السم. فأقول للناس الفضاء هذا راه مفتوح،
ونزيدوا نواصلوا الاتصالات، وعندنا اتصالات حتى مع الجالية اللي راهي موجودة في الخارج، لأن الجالية اللي راهي موجودة في الخارج نحتاج إلى خبراتها ليس فقط لمرافقة هذا الفضاء وهذه الأرضية، لكن نحتاج لخبراتها في بناء الدولة والجزائر الجديدة التي نحلم بها. شكرا. نعم. سفيان صخري كنت معنا، مناضل سياسي وأستاذ جامعي. شكرا لمتابعي حصة أوفشور. المزيد من البرامج على راديو M.info. إلى اللقاء.